ما حدش خيرك. قلبي. تعال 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 تفضل. قلبي من السجاير. قلبك من السجاير. خلاص من السجاير قلبي عليك قلبي. بس اشوف لك واحد بلاستيك. شلونك حجي؟ زين؟ منين هاي قلبك؟ ليش؟ من السجاير؟ وقلنا لكم وقطع السجاير من زمان. انا اقدر ما انا اقدر. الف مرة قال لكم السجاير مو زين عليكم، بس انتم ما تاخذون حكي. كنت اتدخل. مو انا دكتور عادي ما يصير بي شيء. تشرب؟ لا ما يعني نصحونا وانتم تشربون قدامنا، شلون؟ احنا السجاير زين علينا دكتور، مو زين عليكم. انت روح وانا اروح. ها؟ انت روح وانا اروح، نفس الشيء، انت قلب وانا. انا ما اريد اروح، اريد ابقى هناك. وانا هم اريد ابقى. مدد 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 خل افحصك. على بطني. اي حجي سولف لي. ألف مرة قلت لك حجي لا تشرب سجاير، بس ما تاخذ الحجي. الحجي. أنت مو والله صحيح حجي. ايش ماك الزوري؟ هذا قلبك جاي يدق. ايه بيحضر ابو عزيز. ترى فحصك؟ حجي كل شيء ما فيك. لا قلبي. حجي علي ما جاي تقشبر، كل شيء ما فيك. قوم. قلبي. حجي قوم. قلبك بين تزاحف حجي. حجي كل شيء ما فيك والله. قوم انا ترى هاي السوالف قوم. قوم قلبك مو هذا من الحب حجي. انا ما اخذ حب. قل من الحب يقول ما اكل حب. ما حب ايش؟ حجي خذ لك راحة شوية. خوش؟ وانت تصير زين ان شاء الله. واجيك؟ ايه. يلا محروس. دكتور الحقني راسي. راسك؟ اي راسي يا ابوي. ايش فيك؟ ما ادري ايش فيه، شلون دكتور؟ هلا حبيبي شلونك؟ ما صحتك؟ انت شلونك زين؟ الحمد لله انا زين. الحمد لله زين. ايه. وزدت من ناقص راسي. ايه. علي انت؟ يلا يلا انا صوتي. من يساعدني؟ يلا دقيقة دقيقة هسه راح يجون المرضى اللي من هاي دق. روح حبيبي ايش فيك مريض؟ لا خذيت حق بوحدي. حق بوحدي؟ شنو رجل والدتي؟ شلون رديتين؟ كان قصر ما شربت. وقف هسه فحصك. وين اخوك ابوك دز؟ روح حبيبي ايش فيك؟ هاي بعد توجعك من هون؟ ايه. والله خليني اشوفك. وخر. اوه. اوه. اواني. خلنا نفحصه، لان لازم نفحص هاي، اذا فحصت تصير زين، خوش؟ هاي مشغلين اغاني. لا دكتور. هاي عندك MP3 جوا. مشغلين ناس عزرا، عمرو دياب، صلاح البحر. كل شيء ما بيك مبين، خوش؟ كل شيء ما بيك، روح لك، معك علي وانت ايدك. تعرف ليش هيجي؟ راح تطلع لك عضلات، خوش؟ عضلات. يعني السيف، كل علي. هسه بس يجون عندك الساعة عندي لأن احتمال اليوم عندنا حالة ولادة، خوش؟ بس عندك تجيب المي تجيب هاي، مو تعرف لو تروح. لا. إذا تعرف لو تروح أموتك. الو حبيبي ايش فيك؟ ها؟ توخن. يعني مسخن. سخن هذا خارجي. نوم نوم عسلي نوم. عسلي نوم. فرجلي فرجلي. هذا خطيرة هاي. مسخن شاطر غير تجي من زمان. طيب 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 خلينا نفحص خلينا نفحص. ها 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 وكان تخبر من الحرارة. ما لك شغلة خلينا نفحصك. يا إيه صارت الحرارة فول، بعد بس اهدى اهدى خلينا نفحصك على مود نعطيك العلاج. هاي ليش هيك مسخين؟ هذا قلبه جاي يدق. ولك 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 ايش بيك؟ حالته خاطره بسرعة. خلاص صارت عنده. طيب بان. لزمه لزمه. كلها من ورا السخونه ما تصدق. ايش بيها؟ السوداء الرسمي. هذا مي. اهدى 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 حبيبي اهدى. هذا مي. اهدى بس خلينا نربط ايدك على ما يخلص، لان هاي السخونه اذا تبقى ايدك هيجي السخونه تصعد عندك. فهمت؟ ايش بيك؟ خليني نسلك ايدك. وش؟ هاي السخونه مأثرة علي. مو هيك. مسكت، تعلمني انا دكتور، انت شنو؟ يلا قوم. يلا قوم بالعافية. ان شاء الله، خوش؟ لا تنسى تعطي الفلوس للولد بالباب. محروس. اوصلك؟ شو توصله؟ هو عمي يوم صخ. صبع رجل اخيتي. شنو صبع اخي؟ ايش فيها؟ اخ صبع دكتور صبع. شو حاضر كل مكان؟ شنو هو؟ شلونك حق الدكتور؟ ها راح ياكل صبعي. هذا دم. اخ راح يموت. اخ لا مسك. ولك هذا راح يطبق الجو بالقاع. عليك اطباع السعودية يردوها. يحاسبون الدولة بسرعة. عليك كلام عليك. اي عليك. اقول لك دكتور زين لساني صبعي بس تهوى. دنام اذان ايش فيها توجعني؟ دنام نام هاي كلها من ورا الجوع. عليك يا صبعي صبعي راح اموت. العورة هاي خطره راح تكبر تكبر تكبر. ايش كبر هسه؟ لحد ما ننجعس بالحائط احنا. ولما راح ننجعس بالحائط راح نموت. يا تكبر تكبر تكبر. صبعي صبعي اريد. تكبر تكبر تكبر. صبعي صبعي اريد. انا عندي حل واحد. تندفن؟ اموت يعني؟ تندفن يا غبي وينقطع نفسك وتموت. يعني شلون؟ تموت. يعني شلون؟ تموت هيك. يعني هيك؟ ايه. زين من راح اموت هم راح يطلع مني دم بعد؟ بس المشكلة ما راح نلقى قبر على قدك. بسرعة اخذي. وين؟ زين هسه وين دفنوني؟ بسرعة. دفنوني بالقاع. قوم قوم. تروح لهلك. ايه. ولك ولك. يابا شنو هذا الشايلين؟ هذا حتى اللي يشيله يسوي درب وين؟ في مرات لما نقدر. السلام عليكم. دكتور انا خبط. يا حبيبي تدلل. بس عليك تصدقني. هذا العلاج من الهند. خاف شغله تخوف. ضربك نووي. انا خاف. لا. عليك يا دكتور. الصيد جاهز، خوش اندار. مخدر. وراح اعطيك مخدر ان شاء الله. دكتور. شنو هاي؟ انا خاف. اسكت. شنو هاي الابره؟ ما تصير عليك. ليش؟ شوف الابره شلون. شوف شوف شوف. وانا خاف. هذا انت شايل التلفزيون معزل وراك. حبيبي الابره انعوجت. اي شلون؟ يلا بعد ماكو ابره يلا وين؟ ما يصير. منين جبت لنا هذا الذوق؟ الله يريدوني. بعد دخلهم عليه، باع شوف خسرنا الابره. شنو ما تقول لي؟ حقنا ايش فيها؟ حامل انا راح اجيب. واقف. نوم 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 اقصد نوم ترى حامل. ابويا وليدي اريد اشوف وليدي. واقف. يا شهر يا شهر. تاسع تاسع. سابع. ايه ونحن عطنا مو مال سابع. مال 15 مال 20. مو ما اشتغل بالبيت. مبين قاعد في فيسبوك. بسرعة كذا العباية مالتي. شو هذا المنطقة اذا شنو احنا ماخذين البيت؟ ولا الله. بس ازم ازم غطى الوجه. تعال ازم العباية. لا راح اجيبها ما بقى شيء. ما اهدي اهدي اهدي. وين ابوه وين ابوه؟ ابني ابني ابنك. يمه يمه. قوم روح. دير بالك. يا ابويا السلام عليكم. عليكم السلام. استريح استريح. ايش فيك حبيبي ايش فيك؟ الضغط. ضغط؟ اي بسرعة جيب. الضغط. منين جاك الضغط وانت بعدك كتكوت؟ من واحد. من هو؟ من واحد. تعال ناصر يا واقف. منين؟ مصطفى ستار. واحد. ايش فيه هذا مصطفى ستار؟ سوي له dislike. dislike؟ اي. الحمد لله والشكر. مبين عندك ضغوط من الولد. اي. مصطفى ستار وهذا من هو؟ اي هذا على قناة اليوتيوب. تتخبر من عنده؟ تخبر من عنده. ودائما تسوي dislike؟ اي دائما. ليش؟ ضغطي. حتى هذا الولد ما خلص من عندكم. طيب ايدك طيب ايدك. خلي نفسك الكابتنية. مال المضغوطين. المنتخب. لا الكابتنية مال المضغوطين. وخر وخر وخر. وخر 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 هيج. وخر وخر. راسي يا ابوي. شوف ما حبيبي الضغط مالته راح يصير 18، يعني راح تصير بيك جلطة. يا ابوي اسمع من هسه تروح تسوي للولد like واشتراك خوش على الضغط مالتك ينزل بسرعة.